السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. باش نتفقو كنا صايبنا هاد ليكزارسيس 3 لونسومبل كرون كانونيك متفقين. صايبنا هاد لا كيسيون الأولى. بقينا في هاد اون ديدويغ لا كرون بوتونسييل. قلنا هاد لا كرون بوتونسييل في داك لو رابيد الكود اللي كنا صايبنا من قبل. قلنا راه هي بحال ديك الفونكسيون ديك لينيرجي ليبر دو هيلموز. كاين عندكم واحد لينيرجي ليبر بالنسبة لونسومبل ايزوبار ايزوتيرم متفقين. اللي غنصايبو عليها واحد الفيديو الخطرة جاي ان شاء الله الى كشاف. اون ديدويغ لا كرون بوتونسييل اي كومباري او كا ديال غاز بارفي. عندنا غاز بارفي. غير هادي ما تكونش هاد لو تيرم ديال هاد اللي كيديبوندي لي فاريابل انتر ما تكون متفقين. يلا ندوزو باش نشوفوها. الدراري يكون عندنا زد جي. عندنا زد جي هي اكسبونونسيال. حنا شنو قلنا ان اوميغا هداك كرون بوتونسييل شحال هو كيساوي ناقص كا بي تي اللوغ ديال زد جي متفقين. هاد اللوغ غادي يمشي مع اكسبونسيال. غنطيحو ليجا فهاد لا غولاسيون اللي هي هادي. متفقين طبعا. غتجينا هي هادي غير هداك اكسبونسيال مشى وصافي متفقين. من بعد قالك كومباريزون او غاز بارفي. هداك الكومباريزون مع الغاز بارفي شنو غادي نديرو؟ غادي تكون ما تكونش عندنا ديك الاج. غادي نجيو عاد فين نعاودو الحساب ديالنا. غادي نطيحو هاد الضربة في الاخر في هاد لا غولاسيون متفقين. غتجينا هي هادي. غير هاد زد دو تي غتكون ايكالا ان متفقين. الدراري دابا قالك عاود فهاد دابا السؤال من بعد. قالك عطانا لا بريسيون لو نومبر دي بارتيكول و ديتيرميني ليكواسيون و استنتج ليكواسيون ديتا دو غاز صافي ليكواسيون ديتا. حنا غادي نشوفو. الطلبة عندكم جوج ديال الطرق اللي بغا بحال دابا يعقل على هادي ان هاد ديريفي هاد ديال لو كرون بوتونسييل ديال اوميغا كتساوي ناقص بي دي في ناقص اس دي تي ناقص ان دي ديال نو. هادي راه غولاسيون كاملة متفقين عليها ولا نيشان. غتجيك هنايا. راه هادشي ولا تحفظهم هي هادي. انا ما كنقولش زعما تحفظهم. مع الخدمة راه كيدخلوك راسك كيبقاو متراسين في الدماغ متفقين. غتجينا بي كتساوي ناقص ديريفي بارابور في ديال هاد الكرون بوتونسييل. ناقص مع ناقص. غتجيك هي هادي مع الزائد. غادي طيح في هاد لا غولاسيون كيما هي متفقين. هي اللي غتجيك هي ناقص بي هي ناقص نيت. هادي هي ناقص اوميغا على في. كتجينا اوميغا كتساوي هي ناقص بي في متفقين. لو نومبر دو بارتيكول حتى هي الديريفي ديال اوميغا بارابور ا نو. غتجيك هي ناقص بيتا نو متفقين. هاديك هاد فين هي ناقص. غطلع هاد كاب بي تي غطلع هنايا تجينا ان كاب بي تي. كتساوي ناقص نو ناقص اوميغا. هادي ليكواسيون ديتا. عندنا واحد ايكالا جوج حيت على ناقص نو كتساوي ناقص اوميغا راه هي ناقص اوميغا متفقين. غتجينا ان كاب بي تي كتساوي لنا هي بي في. هادي هي ليكواسيون ديتا متفقين. قالك هنايا عندنا كونفيرممون ديال لا تيوري سينيتيك دو غاز avec عندنا ليكواسيون ديتا نو ديبون با دو لا ستركتور انتر دي موليكول صافي. مكتعلقناش بديك البنية الداخلية ديال لي موليكول ديبون سومون ديال عندها واحد التوافق مع لينيرجي سينيتيك. يابي دابا غادي ندوزو باش نشوفو لونتروبي و لينيرجي انترن لا شالور سبيسيفيك ومن بعد ندوزو للسؤال سي صافي. يلا لو بروميي شوز غادي نشوفو هاديك الشغلة. الطلبة عندنا اس. كيما قلنا راه اس راه بحال ديك لي ديفينيسيون اللي كاينين في لونسومبل كانوني. عندنا اس شنو كتساوي ناقص ديد اف ساوي ديد افيك حنايا هنا اف كنعوضو ديك اوميغا. الطلبة تجينا شنو هي. غتمشي غير تما كي هذا الديريفي ديالها. الدراري شنو درت انا هنايا غنمشي باش نوريكم شنو درت. الطلبة هنا مشيت لهاديك هاد الاوميغا هادي خرجت هاد البيضة من فين هي بعدا شي حول ولا قوة الا بالله. غير هاد البيضة هادي هي قلنا واحد على كابيتي. غير نجمع دوك الطيات هنايا باش نجي ندير الديريفي مبقاش كندير بيها بزاف. هادي غير فكرة باش اننا نسهلو الخدمة متفقين. يلا شوفو شنو درنا. كنطيحو في الاخر في هاد لا غولاسيون. كتجينا دابا الديريفي
دونك شنو هو الديريفي؟ دونك هو هذا، دونك غتجينا 5 على 2 كاب بي تي، 5 على 2 كاب بي تي، 5 على 2 مضروبة في كاب بي تي على بوسس 5 وهذا تجينا طي كدا مضروب في هادشي ناقص حيت عندك هنايا عاود فين تمشي الديريفي هادي الجوجة، عاد من بعد غتمشي ديريفي بارابور دا، دونك غادي يجوك 3 ديال لي تيرم. دونك في الاخر غتمشي هنايا غتبقى تشوف بحال دابا عندك هاد التيرم هذا شنو هو ناقص 5 على 2 اوميغا على طي. إلا ضربتي هنا في طي على بويسونس، إلا ضربتي في طي راك غطيح في هاد الأوميغا، متفقين؟ وكذلك بالنسبة لي دونك غنحاولو أنكم تشوفو ديرو كومباريزون عتبانلكم. من بعد قالك عطينا لينيرجي انترن، دونك الدراري اس راه هي داوي الحساب ديالها، دونك كيحاولوا انكم ديروا ابليكاسيون راه سهله راه يبان لكم. من بعد قالك عطينا لينيرجي انترن، دونك لينيرجي انترن اوميغا كتساوي لنا هي او ناقص تا اس ناقص ني دو ان، دونك كديرها باغ ديفينيسيون. متفقين؟ انا شنو باغي هاد لينيرجي، دونك هاد لينيرجي كتجينا هي هادي. اذا افيك انا الفكره كامله عند الدراري هنايا هي انني نكسبريمي هادشي اون فونكسيون ديال هاد اوميغا. متفقين؟ دونك غادي غتجيني ديك الطي غتبقى كتسامبليفي عليا، دونك غنطيح في الاخر في هاد لا غولاسيون. ومن بعد عندنا هاد لو نومبر دو ان راه حنا تا هو اللي لقيناه قبيلاتي، قلنا عليه انه كيساوي لنا هو ناقص نو في هاد الاوميغا على كاب بي تي. صافي متفقين؟ دونك غدير فارياسيون في الاخر غتطيح في هاد لا غولاسيون. متفقين؟ غتجينا او كدا داكشي. دونك الطلب هادي باش كتفكركم هادي هي لا كونتريبيسيون دو لينيرجي دو ترانسلاسيون. متفقين؟ هادي هي ديك اللي كتعطينا ديك لا غولاسيون ديال التيوريم ديال الايكيبارتيسيون. متفقين؟ هادي هي لا غولاسيون ديالها. ومن بعد هاد لي كونتريبيسيون دو لينيرجي دو على ستركتور انترن دو موليكول. متفقين؟ دونك دابا غادي ندوزو باش نشوفو سي في. دونك الطلبة كيما كنعرفو ان السي في شنو هي السي في؟ هي دي دو او سيغ دي تي. دونك هادي تجينا 3 على 2 مضروبة في ان كاب بي تي، غادي نمشي هادي الاخرى عاد غادي نديريفيها شو سامبلومون. دونك في الاخر طيح فهاد لا غولاسيون. متفقين؟ صافي هادشي اللي كاين. بعد فان سي بي، دونك سي بي دي اش سيغ دي تي، عاد فين عندنا اش هي او زائد بي في، دونك هاد بي في هي ان كاب بي تي، دونك غتجينا هي 5 على 3 على 2 ان كاب بي تي مع ديك 3 على 2 مع الان كاب بي تي تجينا 5 على 2 بليس هداك لو تيرم هذا بليس هاد لو تيرم. يلا هو هذا خاصو بلاك بليس هاد لو تيرم. متفقين؟ دونك في الاخر غتجيك اسيدي لا غولاسيون ديال الماير اللي كتجينا سي بي ناقص سي في كتساوي ان كاب بي تي. دونك من بعد كيقولك هنايا في السؤال سي كالكولي لنا البوتونسيال شيميك اي مونطخ كيلي نيجاتيف. متفقين؟ دونك الدراري هاد الحساب راه غير حساب ابليكاسيون نيميريك، دونك حاولوا انكم ديروها معايا. ماشي ابليكاسيون نيميريك يعني غير باش يعني غير طريقه وصافي. دونك الحساب راه قاعد ناضي ديفينيسيون. دونك انا بوتونسيال شيميك دونك هو اكسبريم هي اكسبريم هو دونك عندنا البوتونسيال اكسبريم l'énergie gagnée ou la perdue par le système lorsqu'on ajoute ou retranché un particulier. دونك المعنى ديالها هو اننا يعني الانرجي كيفاش كتولي، واش كيربح لنا السيستيم ولا كيخسر لنا السيستيم الانرجي ملي كنزيدو فيه ولا ملي كناخدو منو شي بارتيكول. متفقين؟ دونك عندنا اوميغا هي هادي، دونك كتجي كي ناقص كاب بي تي الاكسبونونسيال كذا داكشي. دونك كتجينا هي هادي. دونك الطلبة انا شنو باغي نخرج؟ باغي نخرج بوتونسيال شيميك. دونك هذا هو البوتونسيال شيميك اللي عندي فيه الغرض. متفقين؟ دونك هداك البوتونسيال شيميك كتبقى كتلعب فيه وصافي. دونك كتجيك اوميغا كتساوي لنا هي ناقص كاب بي تي، دونك في الاخر فين كتساوي لنا هي ناقص كاب بي تي. دونك غتسامبليفي هادي مع هادي هادي راكو عارفين منين جبتها، حيت الدراري عندنا هاد الاوميغا شنو كتساوي لنا هي ناقص نو سور بيتا. متفقين؟ دونك هي ناقص ان سور بيتا، دونك غتجيك هاد ناقص ان سور بيتا بيتا هي كاب بيتا، دونك غطلع الفوق. متفقين؟ دونك غتبقى عاد فين كتلعب على هذا، دونك خاصك في الاخر تصيب هذا. دونك في التالي كاع غير الحساب وصافي. دونك غتجيك هاد البوتونسيال شيميك اللي هو كيساوي لنا واحد على هو كاب بي تي في اللوغ ديال هادشي. دونك الطلبة هادشي اللي كاين، متنساوش خليونا شي جيم يعجبكم هادشي بطبيعة الحال وبالتوفيق.